سلام. هاد الحاجات اش ما بغيت تشري؟ روحي اش بغيت تشري؟ اي روحي. Bonjour mes chers clients, j'espère que vous allez bien. معكم toujours magasin Tentation. اليوم رانا متواجدين في الصديقية، نوريكم les articles اللي راهم disponibles في الصديقية. نذكركم les adresses تاعنا. Le premier magasin جاي في الصديقية عند فيروج en face قهوة ألف، و deuxième magasin جاي عند العاقل ما بين restaurant Excellence وكيندر. نذكركم ثاني بالوقت تاعنا. في الصديقية رانا نحلو من 9:30 ل 8:30 تاع الليل، وفي العاقل من 9:30 ل 9 تاع الليل. غادي نبدو لكم les pyjamas اللي راهم جدد، pyjama short. كاين هذا premier modèle، ها هو الشورت تاعه، هادو Dolce Gabbana. ال pull تاعه جاي sans manches، فيه dentelle ب les fleurs roses. ها هو الشورت تاعه، même ال short تاعه فيه دونتيل، فيه ينحزم هنا يتزير. كاين ثاني في ال vert، شوفوا شحال شابه ال vert، وهذه ال vert فيها الدانتيل تاعها ابيض. هادو راه فيهم les tailles من ال S حتى ال XL. كاين ثاني هذه في bleu nuit بال blanc، هادو راهم يديروا 100,000. بيجاما بال short 100,000. tissu تاعهم هادو lycra خفيف. كاين ثاني هذه ال bleu، شوفوا شحال شابه. هادو ثاني تلقاوهم في العاقل. كاين في ال motif زاوج في blanc، هذه كيما ال bleu هي في blanc. كيما قلت لكم les tailles فيهم من ال S حتى ال XL، و les prix تاعهم هادو راهم 100,000. شوفوا هذه ثاني تاع léopard، هذه blanc ب noir. وها هذا deuxième motif léopard، هذا بالبيج. هادو la marque Dolce Gabbana. وكاين ثاني هادي دروك نروح لكم les bustiers. شوفوا هاد ال bustier. Oui madame، مازال كاين les robes تاع صغار في ال live الجاي ان شاء الله نوروهم لكم. كاين هذا الدونتيل هذا فيه، وكاين ثاني في ال noir. هاد les bustiers راهم standard. وكاين ثاني في البيج. هاد les bustiers راهم 25,000. وكاين هذا ال deuxième modèle تاع bustier. شوفوا هاد ال bleu شحال شباب، والدونتيل اللي فيه. هذا ثاني راه 25 و standard هذا. وكاين ثاني في ال rose. تلقاهم تانيك هادو في العقد. هاد les bustiers standard يديروا 25000. دروك نروحو لكم les maillots. كاين هاد الموديل تاع مايو، فيه هاد ال détail هنا bleu nuit à petits pois. هذيك بيجاما اللي موراي يدير 89000، هذيك ساتان بالشورت. كاين تاني هاد الموديل تاني جبناه لكم les manches. هاد les maillots راهم 169000. Bon après-midi. كاين ثاني هذا الموديل ثاني شباب، la couleur في ال vert. شوفوا كي يجي في الظهر. هادو راهم عندنا quantité قليله. كاين ثاني هذا في ال orange، الحزامه هذه اللي فيه هنا، شوفوا جاي الاستيك هذا. وكاين ثاني هذا، شوفوا شحال شباب، يجي هنايا croisé. لا كبار هادو هنا en fait غير هادو مليح. هادو راهم 169000. كاين ثاني هذا في ال rose، فيه هذا ال détail هنا. هادو هنا وكاين ثاني هذا mouchoir بال fermeture. كاين ثاني هذا في ال noir، فيهم les tailles كبار. هذا ينتحزم هنا في الظهر. ماما وكاين ثاني هذا فيه هذا ال détail اللي هنايا وهذا الشيء شيف هكا. هادو 169000. صلاة العصر. صلاة العصر. هذا صعيب ديك واحد. هذا الموديل اللي يتلبس هكا. هذا الموديل تاعه. كاين ثاني هذا شحال شباب. يا حاج امينه. هذا bleu nuit، هذا deux pièces. ها هو le haut وها هو le bas تاعه. هذا ثاني راه 169. تلقاو منهم هادو ثاني في العراقي. هذا وريتكم ثاني كيفاه مقبل في ال vert. كاين هذا، كاين ثاني هذا الموديل. هذا ينحزم هنا، هذا في الرقبة يجي هكا. كاين ثاني هذا موديل تالي، هذا في ال à rayures في ال bleu. هادو كاع les maillots راهم 169000 وتلقاو منهم ثاني في العقيد. ان شاء الله ما كنوش طولنا عليكم، قرعونا في ال live الجاي غادي ندير لكم فيه les robes. مرحبا بكم.